L'équipe، السلام عليكم. دايما مع جابون اللي هو عملاق البلاستيك. جبنا لكم سلعه جديدة في الشبوبي، راح تعجب كل الامهات. عندك كثر خيركم la poupée هذه حصاله في الشبوب وما عندهاش منين تتحل، يعني حتى تقطعيها مدام. 20,000 السعر تاعها هذه في الشبوبي. نبداو، هيا نبداو ونروحو للبلاصه اللي رانا نحوسو عليها. عندكم porte-gâteau 530 deux pièces. عندك ثاني سيريات هذه 25 75 25، هذه ثاني deux pièces في الشبوبي. تكتب ربي يبارك. porte-gâteau زوج بياسات 500,000، 20,000. 20 شكون دايرة ربي يبارك. سلام قناة شوف من دارك، تحياتنا. صباح النور، صباح الورد، صباح الفل والياسمين. الكلام الطيب مليح. النبي عليه الصلاة والسلام يقول لك أفشوا السلام تودوا وتحبوا. أفشوا السلام تودوا وتحبوا. شكون يعيط؟ يا أنت هاني مدير live ولدي. نكملوا. ها اسمها كملي معاهم فحلة، احكمي تمي معاهم، ما تصوريش الناس. عندنا ال service هذا 1850. وشنو ثاني؟ هذو زوج ب480. شنو عندنا؟ هذو sac exotique. عندك هذه 30 30 25 15 25. هذو الأطفال اللي تاع الجدات 35 25 هي 25. طاوات 600. les presses عندك الكبير 280، الصغير 250. والوار عندك 100. السلام عليكم، الله يحفظكم. service حليب 400. عندك تاع القهوة 850. أمينة أرواحي. شنو كاين ثاني؟ عندك الحلالة 12,000، المغارب 25، الفراش 25، مغارب كيف كيف. أمينة أمينة. أي خالد. السلام عليكم، مرحبا بكم دايما مع محل عملاق البلاستيك. شوفي من دارك، اهلا بيك، يبارك فيك. الله ما يكذب عليك. شوفي سميه، سميه شحال منا؟ Bon نعسو لكم شوية حوايج واش كاين. هادو الاواني ذهبية راهم تهزو presque، بقات منهم غير حاجة خفيفة كيما هذا deux pièces 530. هاو سيراميك. كاين هادو تاع المكسرات، كاين porte-serviettes، كاينه هذه ثاني deux pièces، هذه 500. ها هي كيفاش تجي. صباحكم فل ياسمين، فاتي اهلا بيك. كاين هادو l'argenté، او هزيلي هم يعيطوا. كاينه هذه تحطوا فيها par exemple دقله les fruits. عندنا هذا service à table تاع l'Arcopal، شوفوا واش فيه. هادو طباسه plat l'ovale، هذه تاع شوربة، l'assiette creuse. هذه ال soupière. شني جاي صغيرون مقدر برك. في هذو الغريفه والفناجل. هذيك 1850 اخي. هذه السكريه. كاينين هذو زوج ب480 ثاني. ها وكاين هذا ياسمين اريج، امين يا رب واياك. service à table 1850 هذاك، وكاين هذا 950. ام اركوبالا، على بالكم الاركوبالا solide. كاينه هذه تاع المكسرات 185، تحبوا هكا 195. البوبيطه تاع الجرانيت قلنا هذه، وهذه الصغيرونه. هذو الطاويط 200 للوحدة، بصح مثقال، حاجة مليحة بزاف. كاين هذا ديروا فيه ثاني les fruits، دقله، les bonbons بانواعها. كاين هذا تقدروا تدخلوه لل four ولا تحطوا فيه معبريش انا مكسرات اي حاجة، نتوما وافكاركم. هذا ورجعوا 50 بركة. مش ثاني هذه الحليله 12000 حطب. كاينين هذه 25000 فيها 12 مغرفه و12 فرشيطه ثاني 25. كاينه هاد la soupière céramique هي و les bols تاع الشوربة وطبسي معاها. واش كاين واش كاين واش كاين؟ كاين هادو تاع المكسرات 35 مقسومة على 4. كاينه هذه تاع النجمة الكبير 22. كاين هذا تاع القلب 20. كاين هذا ثاني 20000 او زجاج، شوفوا واش به. كاين هذا تاع القلب الكبير 25. واش بقى واش بقى؟ جيبوا البرم تاع l'inox هذه 750، صح ثقيلة، حاجة مليحة. هو عندي اللي كيف ايه. كاينه هذه، كاينه هذه البوبيطه 400، وهذه الطابة هذه 450، صح حاجة مليحة، ما يمقريفيا la marque تاعها و vrai inox. كاين هذه la série، هذو البروم في 3 مكتوبة سميرة، سميرة normalement TV هكذا la marque تاعهم. هذو في 3 2400، تحبوا بالوحدة. وثاني يوم ثقيلة، شوف قديه service à table 1850، وكاين 950. هذاك فيه les pièces كثر من الاخرين. كاين هذو Kitchen Lab 580. واش نجيو لهذا عاود service تاع ما زمزم. كاين هذا شوف هادو الترمزه. واني ندير في live، اني ندير في ال live. كاين هادو quatre pièces تحطوا فيه واش تحبوا، 270، même تحطوهم فوق ال potager ولا. كاين هذه ال bonbonnière، شوفوا واش بهيونه. كاينه هذه، كاين هذا ال service تاع البن، وكان 270 soldé 200 طربادي هذا، parce que كاين واحد منهم مشقوق. هذو عالم السكريات، واش تحبوا. même هذو تقدروا ديروا فيهم التحليات وتسكروا. les coupe-glaces بقاو لنا منهم، تحبوا هذو تاع les couleurs ولا doré ولا هذو transparents. les cocottes بانواعها. هذا ال saladier. تحبوا هكذا يا الحاج زبير. شوفوا هذا النوع تاع les bonbonnières واش به. نعطينا بلاستيك كل الانواع مع السعر اختي تعيشي. دوك نروح نعطينا البوبيطه تاع inox وشحال السعر. البوبيطه خي نعطيها لكم هذا وين هذه 450. دوكا نروحو اكتبي لي اسمه برك، اسم هذاك اللي دوك ن télécharge. هذو les porte-serviettes. ادعية برك. قداش هذه سميه؟ 45. شوفوا واش بهيونه 45، وهذه 28، هذه 28. او عنده بزاف les motifs. هذه الصغيرونه تاع 75 مازالت كاينه تيرموز ولاد ولا هادو تاع الكاطو والمكسرات 22. هم بزاف الانواع. كاين هذه 35، كاين هذه 25، كاين هذه. راني كنت نعس لهم هذوكم كاينين من هي هما كاين كبيرة صغيرة. نعتي les porte-chaussures تاع البلاستيك. كاينه هذه خصني تشوفي نبداو لهم. كاين هادو تاع l'HDF، شوفوا واش مليح، فيهم بلاصة للتهويه تاع les chaussures. وشوفوا كيفاه جايين هابطين، شوف روعه. ها شوف امينه وهذه واش راح نعطي لكم ثاني. كاين هادو تاع 300، شوفوا. او محتاجك شيخ عمار، او محتاجك شيخ عمار. porte-chaussures كاينه هذه 850، بصح هذه solide بزاف. خليها ميلها، خليها. وكاين هذا الموديل 500، هذه des étages وفيها قجر من تحت. كاين هذو البروم. اوش يا عمي عمار. عطينا ال service تاع القهوة وشحال دوك نعتو لكم تاع الطروادي هذيك. كاين هذو المنظمات قداش سميه هذو؟ 25 اللي تحتهم 35. هذو ينظموا العجب في الخزانة، الكتابات، الالعاب. كاين هذو تاع التوابل en plastique. كاين هذو العلب الصغار تاع بوريك ولا واش تحبوا. شوفوا هادو تحطوا فيهم المغارف والفراشط، جبناهم غير البارح. ها هذه العفسة تاع البيض، يدير الصفار وحده والبياض وحده. هذو الحصالات كاينه 5000، 7000، 10000. واش شكون اللي عيط لي؟ Pardon، الفراش، الكيسين. هذا البيدون تاع المساسك. ان شاء الله الايامات الجاية تعود سميه دير لكم ال live. كيدير 12 مليون. واحد السيد شاف امه مريضه قال لك هذا تاع عيد مبارك 10000. 5 ملايين. هذا السيد راح يصدقه ويسلم قال لك ب 5 ملايين يحاول. هذا 15000 تاع الشاورما. كاين هذا service تاع قهوة حليب، كاين 2,450,000، رجعوا 2,300,000. ها هو سبان ديري لنا ال sachet هذا وحكمي على مدام 150. طروادي. ها واش ندير؟ قول لي واش ندير. تحب لي معاه البريق ولا تحب مغارف pardon، راني مزيت في المغارف الفراش. تحبوا الغريفه والفناجل هادو تاع الولاد تمسحوا لهم بيهم والله الكبار. انا صح نديرهم لل potager يمسحوا fort. ال porte-chaussée اللي نعطينا الاولى قداه 750، نعطينا اللي لمو فيهم صواشي هذوك ما كانش. وشوفوا هذوك تاع البيسبول هذه 20000. فيهم les couleurs تسمى بنات ودراري. شوفوا هذو المنظمات ثاني قداش منا؟ شوفوا واش باهيون 35، هاي غاسيه. هذو الحصالات تاع الولاد هذو هام تاع 35، وفيهم les couleurs، ال crevette، ال bleu vert، ال marron. وهذا قداش؟ 30، والكبير تاعو 35. هذو 10000. كي هذو 10000، 15000 راني غلطت. ديروا فيهم les pinceaux، les brosses. شوف les pinceaux، les brosses، سيالات، واش تحبي. واش هني ثاني جبنا ثاني تاع النزهه، جبنا هذه ثاني، هذه 55. تحبوا ديروا فيها البرايش parce que يصغيرونا، les épices تحطوها فوق ال potager، تحطوها في شنابركم كيش ما تحطوا فيها الاولاد. جبنا هذه القطاره تاع السيليكون، ديك صعب قديه الحانوت تاع هذا تاع بلاره، non تاع العبيدي. ديك صعب كاين من 85 حتى ل 160. كاين في ال blanc. التوصيل متوفر ل 58 ولاية. كاينين حوايج ما نوصلوهمش كيما الخزين والحوايج les fragiles بزاف ما نوصلوش، لانه شركة التوصيل يحطوا لنا فيهم، يحطوا لنا عليهم الكراطن يوصلوكم مكسرين عليها.